بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض صوابع زينب بطريقه سهله قوي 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 بسيطه. وفعلا هتتحدي بيها اشهر محلات الحلويات. والله فعلا جميله جدا جدا. بصوا انا عايزه اوريها لكم. بص عاملين ازاي ناشفه. بص ناشفه من بره وعامله زي من جوه، طريه من جوه وجميله جدا جدا جدا، والطعم ولا اروع، تحفه. لو عايزين تشوف بقى انا عملت ازاي صوابع زينب التحفه ديت، ما تنسوش اول حاجه تدعموني بلايك واشتراك في القناه، وتخشوا كده تعملوا الاشتراك بتاعي حلو كده يا جماعه، وتتفرجوا على الفيديو ونقول راينا في التعليقات. يلا بينا ازاي نشوف ازاي عملنا صوابع زينب بطريقه سهله جدا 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 وبسيطه. يلا بينا. اول حاجه هعملها في صوابع زينب هعمل الشربات بتاعي، عشان الشربات بتاع صوابع زينب لازم يكون بارد جدا. فعندي هنا اي حاجه في العسل. هحط كوبايتين من السكر، واحد اتنين كوبايتين مليانين كده حلوين من السكر، واحط عليهم كوبايه من الميه. عندي هنا كوبايه من الميه، كوبايتين سكر كوبايه من الميه. عندي هنا نص ليمونه، عندي نص ليمونه احطها كده اهو، عصره حلو. طبعا الشربات دوت انا عاملاه تقيل مش خفيف، بيكون تقيل وبارد، يبقى شربات صوابع زينب تقيل وبارد. وهحط دي اضافه مش شرط تحطيها، معلقه من عسل الجلوكوز، بيدي يعني بيخلي العسل حلو قوي. يبقى عسل الجلوكوز هنحط منه معلقه من هنا كده اهو، واقوم حطاه على النار. يعني انا عايزاه تقيل، هحطه بالظبط 10 دقايق، من 10 ل 15 دقيقه، بس 10 دقايق يبقى حلو قوي. هخلص بقى العسل واجيب مكونات صوابع زينب وارجع لكم نعمل تاني. قبل ما ابدا في المقادير بتاعتي انا كده جهزت الشربات بتاعي، شايفين تقيل ازاي. هحطه بقى على جنب عشان يبرد خالص، يعني انا عايزاه بارد يعني. مقاديري سهله بسيطه جدا جدا. عندي كوبايتين ونص من الدقيق، 3/4 كوبايه دقيق سميد، نص كوبايه سمنه على زيت او زيت لو عندك زيت ماشي، عندك سمنه ماشي. انا حاطه السمنه على زيت. عندي هنا معلقه صغيره خميره عاديه جدا، معلقه سكر. بس دي مقاديري، دي مقادير اللي هعملها. اول حاجه هعملها عندي هعمل ايه، هجيب كده كوبايه صغيره، هحط كوبايه صغيره اهي، هحط فيها السكر والخميره. هدوب الخميره مع السكر واسيبها شويه، ماشي. يبقى انا كده اول حاجه هدوب السكر مع الخميره. انا كده دوبت السكر مع الخميره. بصوا يا جماعه اهو، معلقه السكر ومعلقه صغيره من الخميره العاديه جدا جدا، قلبتهم اهي. هعمل ايه، انا بس نسيت اقول لكم ان السمنه بتكون دافيه. انا مدفيه السمنه وحاطه عليها حبه زيت، وعندي ميه هي هعجن بيها. هعمل ايه بقى، بصوا يا جماعه، هحط المقادير الجافه على بعض، اللي هي الدقيق كوبايتين ونص من الدقيق. طبعا الصوابع زينب ما بنخمرهاش، يعني احنا بنعجنها ونسيبها ترتاح بس 10 دقايق مش اكتر، ونقوم مشكرينها على طول. نحط الدقيق السميد، هحط بس رشه ملح صغيره، رشه ملح بايدي كده، رشه ملح صغيره كده اهو، ماشي. واقوم حاطه السمنه على الزيت، ماشي، وهقلبها. طريقه سهله قوي قوي وجميله وحلوه، وبتبقى جميله قوي قوي يعني. هقلبها بس كده. بعد كده هستخدم ايدي، قلبتها اهي. هستخدم بقى ايدي. اعمل ايه، قبل ما ابس فيها شويه صغيرين هحط معلقه الخميره مع السكر. يلا يا جماعه، اللي وصل معايا لغايه دلوقتي يخش يعمل لي اللايك والاشتراك في القناه. مستنيه دعمكم ليا، وان شاء الله هحاول بعد كده انزل كل يوم فيديو. انا بس يعني ايه،
معلش اعذروني يعني، بس كان بيمر بظروف كده ما عرفتش انزل كل يوم فيديو، بس ان شاء الله اللي جاي احلى. هحط الخميره كده اهو السكر، واقوم بقى اعمل ايه. بصوا يا جماعه كأني بالظبط ببس البسبوسه. هعمل كده اهو، ما بدعكش اهو كده اهو، هقلب كده اهو لغايه ما الدقيق السميد والدقيق يشرب السمنه بتاعته كلها. السمنه بتاعتي دافيه، ما بحطهاش بارده، مسيحاها على النار واحطها. عندك زيت بس حطي زيت، ما تخليش حاجه توقفك. زيت تبقى ماشي حلو قوي. سمنه لوحدها عادي جدا. انا عامله سمنه على زيت، وطبعا هتشوفوا النتيجه في الاخر بتبقى تحفه. شايفين اهو، شايفين اهو. هتاكد قوي ان البسبوسه تشربت كل السمنه. شايفين احنا كده خلاص خلصنا تقليب في السمنه والبسبوسه والدقيق. عندي ميه دافيه، هعجن بميه دافيه. نخلي بالنا ما ننزلش الميه مره واحده. انا هحط ايه، ربع كوبايه كده واقلب. بصوا يا جماعه هقلب، هلم من تحت لفوق، مش هقلب، هلم. شايفين من تحت لفوق. انا كده محتاجه ميه تاني. هي تقريبا بتحتاج 3/4 كوبايه ميه حسب نوع الدقيق بتاعك. يعني بصوا الميه بالذات ما تخليهاش انا اقول لكم مقادير، لا انا الميه حسب. في ناس بتجيب دقيق ما بيحتاجش ميه، في ناس بتجيب دقيق بتحتاج ميه اكتر، حسب نوع دقيق. انا بس بقلب من تحت لفوق، بلم من تحت لفوق، ما عجنش. انا احتاجت هنا 3/4 كوبايه من الميه، ولو احتاج تاني هحط عادي جدا. انا بلم من تحت لفوق. شايفين لغايه ما تبقى عجينه متماسكه. بصوا يا جماعه وانا بقلب حسيتها ان هي محتاجه ناشفه او محتاجه سنه ميه. هقوم بس حاطه ايه معلقتين ميه كده على ايدي بس كده، وهقلب بيها اهي. شايفين العجينه سابت ايدي، يبقى ده دليل ان العجينه كده حلوه اهي. بس هقلبها كده اهو، لمت خالص كده اهو. يلا مستنيه الله يكون الاشراف بتاعكم. بس كده شايفين العجينه عامله ازاي؟ عجينه طريه طريه، شايفينها؟ هي دي العجينه بتاعتي. هسيبها ترتاح بالظبط 10 ربع ساعه، وهرجع لكم تاني عشان نشكلها مع بعض. دي شكل العجينه بتاعتي. انا كده خلاص سبتها ارتاحت. هشكلها ازاي بقى؟ بصوا يا جماعه انا بجيب حته عجينه، ولا هي كبيره ولا هي صغيره، وسط كده اهو كوره، اقوم مكوراها. هشكلها بايه؟ هشكلها بدي اللي احنا بنشيل بها البطاطس. طبعا موجوده في كل بيت، يعني ولا رضيت اقول لكم بصمه كحك، ولا رضيت اقول لكم اي حاجه، دي موجوده في كل بيت ان شاء الله. هجيبها كده اهو اهي. شايفين؟ هفرد بالراحه اهيت، افرد. طبعا كل ما تكون العجينه صغيره كل ما يكون شكلها احلى. شايفين؟ وبصوا يا جماعه اهي، هلمها كده بسرعه. شايفين بايدي كده اهو؟ شايفين الشكل؟ شايفين الجمال؟ شفتوا؟ حاول بس ايه اقفلها كده بس من ورا. نعمل كمان واحده قدامكم. نجيب حته كوره كده اهوت، ولا هي كبيره ولا هي صغيره اهو. اقوم جايبه ديت واقوم فرداها اهي. شايفين؟ انا ما سبتش العجينه تخمر، العجينه ما بتخمرش. هرجع اقول تاني العجينه ما بتخمرش. شايفين اهي؟ والفها بس كده بالراحه بالراحه اهي. شايفين؟ بالراحه كده اهو، وهي ايه هتلم. شايفين؟ وايه بس ايه اديها تكيه بس كده من ورا. اخر واحده هعملها قدامكم، واقوم فرداها بالراحه كده بالراحه، ما تتكش قوي يعني. بص اهو افرد بس بالراحه، وهقوم لماها. تتلم بسهوله جدا اهي. شايفين؟
ب7 كده. جميلة جدا. انا بقى هخلص كام واحدة وهرجع اليهم قدامكم. انا كده خلاص شكلت حبة صوابع زينب. عندي هنا الزيت يكون سخن، هنزل صوابع زينب بتاعتي. انا ما بسيبهاش تخمر ولا قبل التشكيل ولا بعد التشكيل. انا حتى لسه ما خلصتش الكميه بتاعتي كلها، بس اضطريت اشكل اقلي دول عشان ايه ما تخمرش معايا. انا هو بسويها قدامكم، شايفين؟ هنعرف ازاي ان هي ناجحه، ان هي ما تفتحش جوه الزيت. انا بس مش هكتر عليها عشان تستوي براحتها. هسيبها على النار كده وهرجع اوريكم شكلها عامل ازاي. شايفين يا جماعه عامله ازاي؟ شايفين جمالها؟ بصوا، شايفين؟ تحفه. شايفين الشكل؟ شايفين؟ بصوا بصوا بصوا. انا بقى كلها هعمله بطلعها سخنه، احطها في الزيت البارد اللي انا عاملاه. جميله جدا اهي. يبقى انا بطلع واحط في الزيت البارد عشان تبقى مقرمشه وجميله. هخلص بقى البتاع كله وهرجع اوريكم ايه عامل ازاي. استني. انا كده خلاص خلصت صوابع زينب بتاعتي. طلعت بجد جميله قوي قوي قوي، تحفه والله العظيم، خطيره. شايفين؟ ناشفه ناشفه وطريه من جوه، حاجه كده وهم. جربوها، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.